أحسنت يا جميل، بارك الله فيك، تقوية الله. اللهم زد فزد، ما شاء الله لا زيد. بارك الله في سنه. يا
ومن الجبال بيض مختلف ألوانها وغرابيب إن الله عزيز غفور सरकारी साहब يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور
الذي أحلنا لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما